بعد ما لحق، خليني اروح اتغدى يم علاوي بيكو، بلكي الله القاه موجود. علاوي. جاك جاك، هذا يا جايني. علاوي. جاك جاك، اهلا وسهلا يا ميت هلا وحلاوه، تفضل استريح يا الله. لا مريت بهنا، بس خليني امر عليك اشوفك شلونك اخبارك. يا الله. ان شاء الله زين. يا الله. تفضل استريح. يا الله. مساكم الله بالخير اخوي ابو حلاوة. صبحكم الله بالخير اخوي علاوي، شلونك اخبارك؟ بخير اذا انت بخير، انت شلونك اخبارك؟ والله شو هذا، قلنا مساكم الله بالخير، قلنا صبحكم الله بالخير، كنا ما نتغدى هذا. خلنا يا الله رخصتك شوية ابو حلاوة. عبله خويا وينك؟ عبله. ها علاوي. عبله تخيلك وتخيل الله، شوفوا لنا ايش موجود ضال من الغداء. ابو حلاوة جايني اقول له مساكم الله بالخير، يقول له صبحكم الله بالخير، اظنه ما متغدي، شوفوا لنا ايش موجود، روح جيبه وتعال. علاوي تعذرنا من الضيف، هذا الموجود، غدا ماكو. ابو حلاوة عذرنا، هذا الموجود، طيني اياه. علاوي كفيت ووفيت وانت ابن اصول، من قلت لك انا صبحكم الله بالخير عرفتنا انا ما متغدي، هاي الكيكه وهاي الكولا تسوى ذاك الحساب.